بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers élèves, alors dans cette vidéo, on va essayer de se familiariser avec l'environnement Microsoft Teams sur smartphone et tablette. On va voir aussi comment communiquer avec votre professeur directement et indirectement via votre classe virtuelle. Allons-y. Alors, on va ouvrir Microsoft Teams et on va se retrouver dans cette interface. Donc, غنحاولوا نتعرفوا في الأول على هذا l'environnement. Donc, عندنا équipe. شوفوا هاد les onglets équipe, activité, message, équipe, devoir, calendrier. Donc غنبداو بإيكيب. équipe هنا تيبانوا لكم les classes virtuelles ديالكم. Donc suivant la matière bien sûr. Donc instruction islamique, langue arabe, philosophie, SVT, éducation sportive, etc. Donc هنا في les trois tirés الفوق حدا équipe. Donc on va cliquer ici. Premièrement, on va changer le profil. C'est très important l'étape. Donc نمشيو فين كاين l'initial ديال le nom ديالنا EA هنا هاد l'image et on va modifier, on va cliquer sur modifier une image. هنا on peut prendre une photo ou là on peut prendre une photo يعني à l'externe ou après نديرو ouvrir photothèque ou là ouvrir la bibliothèque ou là ouvrir la galerie suivant شنو غيكون مكتوب عندكم هنا. و après من الأحسن أنكم ديروا l'image ديالكم في البروفيل comme ça البروف ديالكم غادي يتعرف عليكم. دونك أنا هنا غادي نعطي une image quelconque بحال هكا، ولكن نتوما كيف قلت أنا عطيت image ديال une rose. après نتوما عطيو l'image ديالكم باش البروفيل ديالكم يكون فيه يعني الفوتو ديالكم. دونك نرجعوا les trois tirés. donc عندنا l'image ديال البروفيل لو نون ديالنا هنا l'état ديالنا واش on est disponible ولا on est occupé. donc هنا تقدروا تختاروا. donc حنا غنخليو هاد disponible. vous pouvez définir un message de statut si vous voulez. la troisième il y a les notifications. normalement les notifications elles sont toujours activées. parfois ما تيوصلوكمش les notifications الاشعارات. يعني الا كان عندكم حصه ما كتوصلكمش اشعار، ما كتوصلش notification. donc تاكدوا بانها elle est activée. si elle est activée ou même si elle est activée هنا كتبان لكم مكتوبه activée وما كيعطيكمش ما كيوصلوكمش les notifications. donc essayez d'aller voir في les paramètres ديال السمارتفون ديالكم ولا لا تابلت ديالكم. سيروا البارامتر وسيروا لي نوتيفيكاسيون وتاكدوا. دونك هنا راه كيعطيكم لي زابليكاسيون اللي عندكم. ديروا افيشي تو الا كانت ما كتبانش تيمز بحال اللي عندي انا دابا. دونك هنا كيبانوا لكم لي زابليكاسيون اللي انستالي في هاد السمارتفون ولا في لابليكاسيون ولا في التابلت ديالكم. دونك كتاكدوا بان تيمز الا كان كوم سا ديكوشي. دونك حاولوا انكم تاكتيفيو لي نوتيفيكاسيون. دونك هذه خصها تكون اكتيفي بلس بيان سور كيف قلت هاد لي 3 تيغي خاصها تكون عندكم نوتيفيكاسيون هنا اكتيفي كوم سا اي حصه كانت باديه راه كتوصلكم نوتيفيكاسيون كيوصلكم اشعار. Donc on restera ici في هاد les paramètres. donc هادو هما l'essentiel. نجيو دابا نشوفوا les classes، نشوفوا les équipes. par exemple لاحظوا معايا هاد ليكيب الثانيه ديال لونغ arabe. هاد جينيرال شنو هما هاد جينيرال؟ هاد جينيرال ce sont des canaux. après راه لي بروف ديالكم يقدروا يزيدوا دوطخ كانو مي هادو تيكونوا ديما باغ ديفو كتكون هاد الكانال جينيرال. لاحظوا هاد لي كانو ديال الاقسام الاخرين مكتوبين عاديين وهذا الكانال جينيرال ديال هاد لونغ arabe elle est en gras. c'est-à-dire quoi ان كاين ان ميساج في
في هاد يعني في هاد ليكيب. دونك خصنا ندخلو نقراو اشنو مكتوب في هاد الميساج. دونك نجيو حنا نخدمو على ليكيب بروميير اني باك اس في تي. دونك نجيو لهاد لي 3 بوين قبل ما ندخلو لا كلاس. نجيو لهاد لي 3 بوين وكنشوفو هنا افيشي لي ممبر. دونك ملي كتافيشي لي ممبر هنا كيبانو لك يعني لي زامي اللي معاك زامي دو كلاس. وهنا في لي بروبريتير تيبان لك لو نون ديال لونسينيون ديالك. هنا باش تعرف لو نون ديال لونسينيون ديال هاد لا ماتيير. الوغ دونك ندخلو الكلاس ديال اس في تي من جينيرال. تلقاو لاحظوا معايا الفوق عندي 3 روبريك بوبليكاسيون فيشي وعندي هاد بلس. دونك حنا هادو هما ليسونسيال اللي بالنسبه لينا بوبليكاسيون اي فيشي. دونك بوبليكاسيون كيكونوا فيهم لي ميساج. دونك نقدر نجي هنا دونك نكتب ان ميساج. دونك تجيو لهاد ليكون هادي ا droite en bas كتكليكيو هنا vous pouvez écrire un message. هاد الميساج اللي كتكتبوه هنايا دونك هنا كيعطيك الكلافيو كتكتب الميساج ديالك. دونك كيف قلت الميساج اللي كتكتب هنا ان ميساج سي ان ميساج بوبليك يعني غيشوفوا البروف ديالك و لي زامي ديالك دو كلاس. نجيو لهاد فيشي. دونك فيشي هنا كيبانوا لك لي كور. هنا سورتو هاد سوبور دو كور كتلقاو هنا لي كور اللي غيحط لكم البروف ديالكم. دونك هنا راه هو كينظم هاد دونك هو راه كينظم هاد لي شوز على حساب لي كور اللي عنده راه غيبانوا لكم هنايا ولي فيشي اللي غيرسل لكم. دونك هادو هما ليسونسيال لونغلي بوبليكاسيون و لونغلي فيشي في ملي كتدخل للقسم الافتراضي ديالك ولا الكلاس فيرتوال. دونك سي با باغ اكزومبل بغيتي تجاوب الاستاذه ديالك هنا على هاد الميساج اللي هي مجاوبه. دونك كتجاوبها هنا ريبوندر وكتعطيها لا ريبونس. ولكن نوبليي با ان اي ميساج كتبتوه في لونغلي بوبليكاسيون ديال جينيرال كيبقى ان ميساج بوبليك يعني كلشي يقدر يشوفه. دونك كيفاش نقدروا نرسلوا ان ميساج بريفي؟ باغ اكزومبل الاستاذه ديالنا العنتري ناديه. دونك كنكليكي على البروفيل ديالها حتى نعرف حتى هي البروف ديالي. دونك كليكي على البروفيل ديالها داكوغ حتى كيعطيني ها هو كيبان ليا اونسينيون اون كلاس وكنكليكي على ميساج. دونك هاد ليكون ديال ميساج كوم سا. دونك هنا كنعطي ان ميساج كنكتب ميساج للبروف ديالي. هاد الميساج غادي يكون بريفي يعني غتشوفوا غير البروف ديالي. نقدر بيان سور ناتاشي دونك هاد فيشي اتاشي نقدر ناتاشي اون فوتو ولا ان اكزرسيس. مثلا هاد ليكزرسيس ناتاشي هاد ليكزرسيس باغ اكزومبل سو فورم ديماج ونرسلو يعني بروف ديالي. فوالا دونك هنا قلنا باش نرسلو ميساج بريفي وكنرجع بهادوك لي فلاش اغوش. دونك غادي نرجع غادي نخرج غنبقى في ايكيب وغادي نمشي هاد المره للاكتيفيتي. دونك اكتيفيتي هنا كيعطيني اي اكتيفيتي وقعت في لي كلاس فيرتوال ديالي اجو ولا سورتو لاجو ديال دي ممبر ولا دي كونفرساسيون اون كور. دونك كيبانوا لكم لي اكتيفيتي هنا ميساج. دونك هادي اللي هضرنا عليها قبيله لي ميساج بريفي. الا بغيتي ان ميساج بريفي دونك كتكليكي في هاد ليكون ا droite en bas. دونك هنا لاحظوا هنا كيعطيني لي نون باغ ديفو تيعطيني لي نون ديال لي زامي ديالي اون كلاس. ونقدر انا نجي هنا دونك انا عارف لو نون ديال البروف ديالي. دونك كنكتب لو نون ديالها الهام. دونك هذا هو لو نون ديالي. دونك كنكتب البروف كيعرفوا. دونك اي بروف ديالك كتكتب البرينون ديالو بوين لو نون وكتجي هنا وكتعطي كتجي هنا وكتعطي الميساج ديالك لهاد لا بيرسون اكزاكت. فوالا
وكديروا envoyer bien sûr après. Donc هذا pour les messages les équipes. Donc هذا l'onglet équipe راح شفناها. كاينه onglet devoir au cas où les profs ديالكم حطوا لكم des devoirs. donc كتدخلوا donc يقول لك choisir une classe, donc classe SVT وكندير suivant. وهنا كتشوفوا دونك هنا البروف ديالكم مازال ما حط لكم حتى شي devoir. donc الا كان ان devoir راه كيتحط في هاد الانترفاس. نجيو الكالندريي. الكالندريي مهمه خليتها هي الاخرى لان هنا فين تيبانوا لكم لا بلانيفيكاسيون ديال كاع لي ريونيون اللي غيكونوا عندكم. نورمالمون لي بروف ديالكم دابا ils sont en cours باش يعني يديروا لا بلانيفيكاسيون، كيديروا التصميم ديال الحصص التفاعليه ولا الحصص الافتراضيه اللي غتكون عندكم. باغ اكزومبل هنا مثلا كاينه حصه افتراضيه لو ماردي من 4:30 ل 5:30 باغ اكزومبل. دونك هنا تيبانوا لكم الحصص اللي غيكونوا عندكم يعني قبل ما تدخلوا ليهم. ودايوغ هاد الحصص اللي غيبانوا لكم هنا شكون هما الحصص اللي عندكم في لومبلوا دو طون. دونك الاستاذ ديالكم اللي غياخذ ل 10:30 12:30 راه ما غياخذهاش هكا اربيتريرمون، راه هي الحصه اللي عندكم نورمالمون ديال اس في تي مثلا من 10:30 حتى 12:30 في لومبلوا دو طون اللي خديتو من المؤسسه. دونك لي ريونيون ديالكم كيف قلت ولا الحصص الافتراضيه ديالكم راه غيكونوا في هاد كالندري. تقدروا حتى تمشيو حتى ترجعوا الايكيب مثلا نتوما عارفين في هاد الساعه عندكم حصه ديال الاس في تي كتدخلوا تقدروا تلقاوها في كالندري، تقدروا تلقاوها حتى عند ليكيب ديالكم كتدخلوا للجينيرال وكتلقاو هنا بان واحد لا ريونيون راها باديه ديال الحصه الافتراضيه. دونك ما نتوضروش ملي تكون عندنا حصه في واحد الماده معينه، يا اما كنمشي عند ليكيب ديال الماده نمشي للجينيرال ونقلب على الريونيون ديالي، يا اما كنمشي عند كالندريي وكنقلب على بيان سور على الريونيون اللي عندي. ملي كنقول لا ريونيون يعني الحصه الافتراضيه. دابا غادي ندوزو لمرحله اخرى اللي هي مرحله ان عندنا حصه كيفاش ندخلوا الحصه افتراضيه وكيفاش نتعاملوا مع الاستاذ ديالنا، يعني كيفاش نرسلوا له دي فيشيي ولا نكومونيو معاه اون كومونيكاسيون ديريكت. هادشي اللي شفنا دابا لحد الان غير لا جيستيون ديال الكلاس فيرتوال ولكن انديريكتومون باقي ما دخلناش في وسط الحصه الفغي يعني الحصه الافتراضيه اون ديريكت مع البروف ديالنا. اذا لاحظوا معايا في هذه المرحله غادي نبداو يعني بغينا نديرو اون كونفرساسيون ديريكت مع البروف ديالنا. دونك لاحظوا هنا البروف ديالنا ديال اس في تي داير حصه افتراضيه اون ديريكت. دونك كتبان لينا العلامه من هنا، هذه اول سيني بان كاينه حصه اون كور، كاينه حصه الان هي حصه افتراضيه. دونك من بعد غادي ندخلوا للقسم باش تبان لينا العلامه الثانيه. دونك كندخلوا للجينيرال كتبان لينا العلامه الثانيه اللي هي هذه وكتبان لينا ريجويندر ريونيون لا ريونيون ا كومونسي. وثاني نقدروا نمشيو من كالندريي. دونك هذه هي العلامه الثالثه كالندريي وكنلقاو بان كاينه واحد لا ريونيون اون كور وكنديروا ريجويندر maintenant باش كندخلوا لا ريونيون. دونك اون فوا كندخلوا لا ريونيون عندي هاد العلامه ديال لي باف، عندي هاد العلامه ديال لي باف كنكليكي عليها باش نتاكد بان لي هو بارلور ديالي ils sont actifs. كنستعمل الميكروفون ولي زيكوتور ولا ان كاسك ميكرو. خاصني نختار كاسك ميكرو باش نسمع مزيان تو سامبلوم. دونك من بعد لاحظوا معايا عندي هاد لي 3 بوين. دونك هاد لي 3 بوين ملي كنحلوهم دونك كتعطينا
باش نرفعوا اليد ديالنا. دونك لوفي لا مان او ابيسي لا مان بحال اللي كيديروا لي كامارات ديالكم هنايا. دونك باش يحاولوا يجاوبوا على سؤال. ملي كنسالي كنرجع لي 3 بون كندير بيسي لا مان. داكوغ ملي كنسالي كندير بيسي لا مان. ما نساش نديزاكتيفي الميكرو ديالي ابري ملي نكمل. فوالا نديزاكتيفي الميكرو ديالي ملي نكمل الكلمه. بغيت هذه هي البروف ديالي، بغيت الصوره ديالها تكون واضحه عندي. دونك كنكليكي على الصوره ديالها حتى كتبان ليا كيبان ليا واحد العلامه ديال ايبانغلي وكندير ايبانغلي. دونك بغيت نحيدها كنرجع هنا وكندير ديتاشي. دونك هنا باش كتبان الصوره ديال البروف ديالي بوحدها. دونك هنا البروف ديالي غادي تبارطاجي معنا مثلا واحد ليكزارسيس. انا خاصني نجاوب على هاد التمرين. دونك الجواب بيان سور غادي نديرو في ورقه وستيلو. كيفاش نرسلو للاستاذه ديالي؟ دونك ناخذ ورقه وستيلو نكتب فيها الجواب ديالي ومن بعد كنمشي لهاد العلامه وكنجي عند فوتو و جو في prendre une photo. غناخذ فوتو ديالاش؟ ديال بيان سور ديال ليكزارسيس ديالي اللي كتبتو في ورقه. دونك كنصور ليكزارسيس وكندير اوكي. من بعد كنرسلها بانفوي. دونك هكا غنكون رسلت الجواب ديالي. وهذا الجواب بيان سور اللي رسلته راه كيترسل اون بوبليك. بغيتو ديروا اون بريفي تقدروا ديروها بالطريقه اللي وريتكم في الاول. دونك هنا راه حتى لي زامي ديالكم حتى هما رسلوا لي ريبونس ديالهم دو لا ميم مانيير. دونك هنا البروف ديالكم راه لاحظوا في البارطاج ديكران ديالو تيبانوا له لي ريبونس ديالكم. يقدر يحل اي ريبونس ويشوفها ويدير لا كوريكسيون. دونك هنا نقدروا بنفس الطريقه نديروا فيشي اتاشي. نمشيو نيت الميساج وهاد المره غادي نمشيو لهاد العلامه ديال فيشي اتاشي وناتاشي واحد دوكيومون. انا اختاريت صوره، تقدروا تختاروا دوكيومون وورد ولا حساب شنو طالبه منكم البروف ديالكم كتختاروها اوكي وكديروا انفويي. كتسنى واحد شويه الصوره كتمشي. فوالا ملي كنسالي لا ريونيون ديالي كندير راكروشي وكنخرج من تيمز. هكذا كنكون انتهى الفيديو. كنتمنى لكم مسيره موفقه وشكرا.